فينا هو الملك ديالكم؟ اسمع صنطح بن قنطوح، اسمع اسمع. علاش كتقلبوا على التبهدايل؟ علاش؟ حنا الدولة نتاعنا عندها واحد سميتو ملك، ياك؟ هاد الملك الملفات مع الدول كتمشي وفق مؤسسات يعني عادية جدا. ملفات كيحلها وزير الخارجية، كاينه ملفات كتحلها السفارات، كاينه ملفات كتحلها القنصليات، كاينه ملفات كتحلها اللجان المشتركة. اللجان المشتركة، سير تقرا شوية، سير تقرا شوية. اللجان المشتركة نتاع الدولة، مصر والمغرب كتجتمع اللجنة المشتركة باش يحلوا المشاكل الاقتصادية اللي كاينه في التبادل التجاري المصري المغربي، المغربي السوري، عفوا الروسي، المغربي الصيني، المغربي الامريكي، اللجان الثنائية الفرنسية كذا كذا. ها الناس اللي كتخدم، معناها الخدمة غادية. علاش غيتحرك الملك؟ علاش غيمشي لروسيا؟ وحنا الاقتصاد ديال المبادلة التجارية ديالنا مع روسيا اكثر من المبادلة التجارية بين الجزائر وروسيا. فاش غنحتاجو حنا روسيا نمشيو عندها؟ غتحمينا؟ ما كتحميناش روسيا. ايوا علاش غنمشي؟ نتوما الرئيس ديالكم اللي دابا ساعة هو كيجري، على ماذا يدل هذا؟ يدل على انه يبحث لنفسه عن مكان، يعني ما عندوش مكان. اما اللي عنده بلاصتو وتايق في راسو كيركن، كيقعد الارض، ماشي كيضل يقزقز. اجريها انت في ايطاليا، جا عندك مول ايطاليا، مشيتي لتركيا، جبتي لفرنسا، مشيتي للبرتغال، مشيتي لروسيا. السؤال هو علاش هاد التقزقيز كامل؟ لانك تبحث لنفسك عن موطئ قدم، يعني رجلك باقية الفوق مازال ما حطيتيهاش، ما عرفتي فين تعفط، ما عرفتي تعفط في شي فضلات، ولا تعفط في شي حفره، ولا تعفط في شي حجره، ولا على شي مسمار، وكتقلب انت كتجرب العفيط. اما قرامك وسيادك داروا بلاصتهم، عنده بلاصتو. المغرب داير بلاصتو في العالم دون الحاجة الى تنقلات الملك كل 3 شهور 4 شهور. فهمتي يا سنطوح بن قنطوح؟ وانت سولتي انا كنجاوبك، انا كنشرح لك بالخشيبات. رئيس ها هو كيجري من هنا من لهيه، واحد يطبطب له في اسفل ظهره كما دار له ماكرون، واحد يقول له سميتو التجارب النووية في قرب الجزائر، واحد يقول له انا بغيت الحماية دغيا دخلني للبريكس. دابا نرجع للسؤال اللي كيطرحو داك سنطوح بن قنطوح اللي قال لك علاش. انا نقول لك علاش. لان الرئيس الجزائري نتاعكم لا يخرج الى اي دولة من اجل قضاء الغرض لشعبه. الرئيس الجزائري نتاعكم لا يذهب الى البرتغال من اجل تنمية شعبه. وباعتراف صحافتكم العابطه الغبي، باعتراف صحافتكم عبد المجيد تبون ذهب الى البرتغال ليقف في وجه العلاقات المغربية البرتغالية. ورئيسكم ذهب إلى روسيا للاستعطاف والاستجداء بعدما لمس الخطر من المحيط الإقليمي، وفي المحيط الإقليمي نتاعو كاين المغرب. دقوا السكات، ما مشاش على ودكم نتوما في الجزائر، ما مشاش على وديت تيبازا، ما مشاش على وديت بشار، ما مشاش باش يدير مشروع عملاق في تمراست، امشى باش يجيب السلاح. هادي واحد الا عطاولو شي خرده، ومشى باش يدخل البريكس. علاش باش يدخل البريكس؟ علاش غيدخل البريكس؟ باش يبين لذاك الناس بانه في 4 سنين ما دار حتى وزه، غيعطيهم امل في 4 سنين وحده اخرى اللي ما غيدير فيها حتى قهوة. فهمنا الصناطيح القناطح؟ فهمنا؟ هاو شنو خصكم تفهموا. الرئيس الجزائري نتاعكم ما كيخرجش على وديتكم، كيخرج على وديتنا حنا، كيخرج باش يناقم المغرب، كيخرج باش يتشكى من المغرب، كيخرج باش يدير الحجرة في البوط للمغرب، كيمشي باش يطيح المغرب، كيمشي باش يبرزط المغرب. تفهمنا؟ يعني بالعربية تعرفت الرئيس نتاعكم والنظام نتاعكم هو اللي مسكون بينا حنا، ماشي العكس. حنا تنزيل كنديروا رد الفعل وكنبخسوا داك الشيء، نبخس. انا الدور ديالي هنا هو ان ابخس ما يقوم به رئيسكم. باش يتضرب له في ال zéro، وداك الشيء اللي وقع تضرب له في ال zéro. والدليل هو ردة الفعل نتاعكم تاع حفيظ الدراجي، لان حفيظ الدراجي لا يخرج للحديث هكا مجانا. حفيظ الدراجي يعرف جيدا النظام بان السيد عنده مقروئيه. النظام نتاعكم، الجنرالات نتاعكم يعرفون ان حفيظ الدراجي عنده اش كيتسمى l'audience، يعني مفيد 1000 مرة من دوك القنوات ديال اللي كتخسروا عليهم تما الفلوس. ولكن مع ذلك نحن له بالمرصاد. انا درت عليه فيديو البارح، حطيته في الفيسبوك، بهدلته تبهديلا، غسلته غسيل. فمن اخي الصناطيح القناطيح. شكرا على النظارات بيبا. الاخوان ال partage tapoter، طلع لي هاد ال live دابا من هنا نحسب 10، ماشي 10 لا 10 دقائق يكون 1500 ولا ما لاعبينش. صافي هاد المرة غادي نتسيف عليكم. ديما كتلقاوني انسان يعني محترم، هو هذاك كدا كنضحك معكم، دابا غنتسيف عليكم. يلاه الدراري واد اللبن بيبا، تحية للناس تاونات. يلا الاخوان حركوا لينا الناعوره، copier coller، صيفط، partage، tapoter، دعم. المهم شوف يطلع ال live. شكون اللي قال محترم؟ الكواسر بيبا. يوصل 1000 غادي نكمل الكلام ديالي، ال clash ديالي. بيبا مسكيتاب العز. شحال القصور نتاع، شحال القصور الملكية، هذوك القصور هذاك ملك اصنطوح من كونطوح. ملي كتكون الدولة عندها تاريخ. شتي القيصر، شتي ولد القيصر بوتين، واش شفتو بوتين ولا ما شفتوهش؟ ابن الدولة القيصريه. شفتو كيفاش داير البني، كيفاش دايرين القصور، كيفاش داير ال couloir، كيفاش داير الهبة، كيفاش دايرين البيبان، وانتم كتحطوا عباد الله في الحمام، الزليج نتاع تركيا في الحمام، وكتقولوا حنا عندنا دولة وعندنا تاريخ. شفتوا الفرق بين الدولة والدولة؟ ها الفرق بين الدولة اللي فيها عندها تقاليد نتاع الدولة. روسيا عندها تقاليد قيصرية، داكشي كلشي من التاريخ القيصري الامبراطوري نتاع روسيا. ورثو خاي بوتين. شفتوا ولا تخلعتوا ولا ما تخلعتوش؟ الصناطيح القناطيح. نتوما عندكم 4 الزليجات ملصقين ديال الحمام ديال تركيا، وكتقولوا حنا عندنا. تبين ان داك المراديه ابأس من البؤس نفسه. قبل الاتحاد السوفيتي يا خي جاكيشان، قبل داك الشيء ديال الكريملين، قبل الاتحاد السوفيتي، وداك الزواق وداك هذيك راه هذاك الزواق نتاع روسيا القيصريه قبل الاتحاد السوفيتي. ملي كان داك نيكولاي، هذاك نيكولاي وباه وجدو، هذاك نيكولاي اللي قال لك نض من القبر باش عطى الوسام، عطى النسر للامير عبد القادر. ماشي نض من القبر، الامير عبد القادر نض من القبر باش عطاه نيكولاي كان مازال ما تزادش. قال لك القصور الملكية، راه سميتها ملكية، صنطح بن قنطح، سميتها ملكية. سير شوف ليا ملي ماتت اليزابيث في الانجليز، شوف الطقوس اللي دارت تما في الانجليز، والبروتوكول البريطاني الامبراطوري ديال الملوك. وشوف ودير مقارنة. تا عندك تما 4 البلاطات، داك اللوصات ديال الحمام ديال تركيا، ديال مراد، هذاك مراد اللي قال لهم سميتو السلطان مراد، وجاي تقول لك دابا بابا عندنا. وشنو عندكم؟ تبين ان ما عندكم حتى وزاه، لا بريستيج لا بروتوكول، لا دوك الناس اللي كيديروا بروتوكول اللي خدامين تما في القصر، السروال ديال تركيا، هاد القلنسوه نتاع بلغاريا، داك اللي كيصوتوا فيها نتاع اسكتلندا. وشنو عندكم؟ كيصوتوا في داك المعاز ديال اسكتلندا. والسروال نتاع تركيا، وهذا نتاع البانيا، واللبسه ما عرفت نتاع من. فين هي l'algérianité ولا شنو نسميوها الجزائرية؟ فين هي صاحبي؟ ما عندكم تقاليد نتوما، لا في تمراست، لا في جيجل، لا في تيزي وزو، لا في باتنا، هكا ديال الالبسة كاينين تما صاحبي. وديروا بروتوكول ديالكم ديال الجزائر ديالكم اصاحبي. عندكم الحضارة، عندكم اللباس، عندكم الماكلة، عندكم الموسيقى. على قلة الموسيقى جايبين داك الغيطه ديال اسكتلندا، والموسيقى ديال فنلندا. Celtique، دايرين موسيقى سلتيه في الجزائر، كلشي ملقط. والاخر الزليج، ماشي الزليج، ماشي حتى الزليج، سميتو هذاك الزمر، ال carrelage ديال تركيا. وتكلم على الملكية. راه داكشي علاش ما فاهمين حتى وزه داكشي، لان بنادم، شوف بنادم ما عنده والو. داكشي علاش كيتخلع ملي كيشوف لك كيقول لك هذيك راه سميتها الملكية. ها صنطوح بنا كونطوح ال faïence. شكرا لطيفة. شعرك شاب من الجزائر، عاودي شاب شحال هادي، ولكن الجزائر باقي غيشيبوا لي هادو. الا بقيت نقابلكم الحجبان غيشيبوا لي معاكم نتوما. بزاف على هاد العبط صاحبي، بزاف بزاف على هاد الغباء صاحبي، بزاف صاحبي على هاد الغباء بزاف والاستعباط صاحبي. الا تستحون، الا تستحون، الا تستحون. واش نبرد ولا بلاش؟ واش قلقك العبط؟ انا شوف، انا العدو ديالي هو الغباء والخبث. الخبث ما كيعجبنيش، الخبث والغباء. انا شتي البارح تعصبت ملي وصلت لذاك المرحلة ديال استوعبت الغباء ديال شي وحدين. دابا عاود كنستوعب الغباء د بنادم كنتعصب. انا والله ما كيعصبوني، ما كيعصبني السبان، ما كيعصبني المعيور، ما كيعصبني، كيعصبني الغباء. قنصليه، ها هو كتبوها الاخوان، القنصليه نتاع روسيا في الوسط ديال القدس، وهو اعتراف تاع اسرائيليت ديال القدس. وانت تما فلسطين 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 ظالمه ومظلومه. امتى كانت فلسطين ظالمه؟ العبط. اش كنقول لكم انتم اغبى بشر، اغبى خطابات نتاع العساكريه نتاع الجزائر. امتى فلسطين غتكون مظلومة؟ انا شرحوا لي. عفوا ظالمه. انا قال لك مع فلسطين ظالمه او مظلومة. قولوا لي امتى غتكون فلسطين ظالمه؟ شرحوا لي انا هاد الظالمة ديال فلسطين ما فهمتهاش، ما فهمتش انا فلسطين ظالمه، ما فهمتهاش. باش تعرف بنادم ببغائي يردد ما لا يفهمه، لا يستوعب ما معنى ظالمه. جاوبوني يا العبط، جاوبوني يا الذباب الالكتروني الغبي والعبيط. اش غتجاوبوا نتوما؟ الاخر الواعر ديالكم عنده ثالث ابتدائي، جايبينكم تما مخلصين لكم تما. ما معنى فلسطين ظالمه؟ شرحوا لي كيفاش فلسطين كتظلم، شكون ظلماتو، امتى غتظلم، متى ستظلم فلسطين احدا ما. تعبير مجازي، تعبير نقول شي عجب، تعبير مجازي. واش كده حنا كنديروا دابا هنا المجاز؟ حنا كنديروا هنا المجاز دابا. حنا ما طبعناش، انتم مطبوعين، ماشي غتطبعوا. حنا بعدا حنا طبعنا، انتم راكم مطبوعين، طبعوكم انتم مطبوعين بحال الدلاحه. راه فرق بين مطبع ومطبوع. حنا مطبعين وانتم مطبوعين من الاخر. النظام ديالكم مطبوع وطبعكم حتى انتم. والله الا طبعكم بالله مخير فيكم مسيكاتريس. بنادم ما صاحبي مزفت عليه، مزفت مكرفص في حياته، وهو مقابل بوليزاريو فلسطين. بوليزاريو فلسطين، بوليزاريو عايشين احسن منه وفلسطينيين عايشين احسن منه. اقسم بالله الدخل الفردي نتاع الفلسطينيين الا اكثر من الدخل الفردي نتاع الجزائريين. اقسم بالله الى الاستهلاك نتاع اللحوم في فلسطين الى اكثر من الاستهلاك نتاع اللحوم في الجزائر. اقسم بالله الى البوليزاريو الى مطقين في اسبانيا وفي فرنسا وفي الميريكان وفي كوبا. هل اللي عنده مصحات، هل اللي عنده معامل، هل اللي عنده شركات. اقسم بالله العلي العظيم بوليزاريو بوراقيهم في اسبانيا طلعوا لفرنسا كيتضامن معاهم شكون اللي ما عندوش الوراق. حراق ما عندوش ال passeport وكيمشي يتضامن مع البوليزاريو اللي جايلو في الطيارة لفرنسا، وهو حراق في البوطي ما عندوش ال passeport ومشى يتضامن معاه. هذا كيتضامن مع هذا، بحال هذاك في الملعب ديال سميتها الملعب ديال مانديليتو، جايبين وحده جزائرية مع وحده من البوليزاريو. هذيك البوليزاريو هكذا كدير، هكذا كدير. مقبزه ذكاغي قبوزنا يا يثمحن وركو عد الشاذ جيون ثقبوبز حبوبز ام يا غامية منفوخه هكا باين النعمة سيدي ربي عليها. وهذيك الجزائرية قال كتضامن معاها، ما عندهاش السنان، السنان ما عندهاش. هادو داخلين ها تقول كتضرب السبسي، تقول جايبه 60 عام نتاع السبسي والسنان ما عندهاش. وهذيك اللي ما عندهاش السنان وداخله هكا كتضامن مع هذيك اللي مقبزه اللي عامرة شحومات. فهم انت، فهم، استوعب انت، استوعب استوعب مع العبيط الغبيط كي تخلص 150 الف فرنك باش يسبني انا هنايا، والبوليزاريو كيضرب فيها 2 المليون في مدريد. اتبعني انا، كيعطيو التصيله ديال التواصل ديال جدربوك 1500 درهم باش تسب سعيدة برنوس في التيك توك، وملي تسالي تمشي عند الياس والملكة، وملي تسالي عند الياس والملكة تمشي عند كمال امير ولا عند ياسير ولا عند ولاد سميتهم الوحدة الترابيه ولا عند الدراري القروش ولا الفرسان. 1500 درهم باش كتخلص انت العبيط. وهذاك البوليزاريو اللي كتدعمو واللي كتسبني على جالو راه كيشد 2 المليون في اسبانيا من رزقك انت، من فلوسك انت. سمعتي الصنطح القنطح؟ وتبعني انا. اي هاي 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 قال لك علاش تجبدونا حنايا وعبد المجيد مشى لروسيا؟ طفرتوها. دابا سحاب لهم رانا خايفين مشى لروسيا، زعما روسيا غادي تنزل. راه حتى الا جات روسيا راه كتحميكم. فين تشوكيرو النيف وكذا؟ احرار، قال له حنا احرار. انت كتقول روسيا شكرا لانكم ساعدتمونا وشكرا لانكم تدعموننا في حريتنا، ودابا كتقول حنا احرار. كيفاش بنادم كيعاونك باش تكون مستقل، كيعاونك باش تكون مستقل، وانت كتقول انا انت مستقل وانت حر، وانت استقلالك وحريتك في يد الاخرين، في يد بوتين، كتعترف بها انت، كيحميك. بح يا بح. انا ما فهمتش اخي، زعما باز اخويا كي كيديروا يقنعوا راسهم بهذا الشيء. والله العظيم بالله الصناديق القناديق الربعه ديال ما غنطلع حد اخي عثمان. صافي خلينا هنايا، اللي عنده شي حاجة يكتبها نقراها معاه نتفاعل معاه، وها حنا غاديين. خليني حتى نتهدن حتى نضحك، شوفني ضحكت ديك الساعة راه ما عندك. انت كتسبهم؟ ما كنسبهمش، ما سبيت حتى واحد. واش غادي تشريها لي عاود مع انا ما سبيت. كنقول لبنادم انت عابط. واش الا قلت لشي حد هو عابط هذه سب؟ لا، هذه صفة اصفه بما فيه، اصفه بانه عابط. ما سبيتوش اخي، انا ما نسب، ما نجبد الوالدين، ما نجبد الخصوصيات، ما نجبد الامور الشخصية. حنا كنتكلموا على الغباء وعلى العبط وعلى التشوكير الخاوي وعلى الامراض النفسية. امراض نفسية. بقاو نجبدو عاود الشغل ديال كي داير. الله العظيم بالله. قال لك علاش كتهضروا؟ هو سبقها، هو دار فيديو قبل كي provoquer نا، يعني هو دار فيديو قبل ما نهضروا حنا. قال لك غادي ندير هذا الفيديو استباقي، قال لك انا غندير فيديو استباقي، والله اذا تلاقيت كاش غتلاقى، سير تلقاك الموت، سير تلقاك الهاوية ان شاء الله، شي حفره تطيح فيها ما تنوض، نتلاقاك. داك التهديدات العبيطه، نتلاقاك. واش هكا كديروا نتوما؟ واش هكا كديروا؟ ولا اللي كيهضر راه والو، سوقو خاوي، واش فراسك ما فراسكش؟ هذاك اللي كيهدد بالهضره ما كيدير حتى وزه. حتى شي نهار نشرح لكم الفرق بين سميتو بين اللي كيهضروا. حنا انا كنعرف بصح، كنعرف ناس، حيت انا تربيت في تطوان فين داك الايامات ديال كان باقي الشبيرات في الحومه ديال جبل درسا وما الى ذلك. ملي كنت انا في طنجه عاود في 95 94 93 كانت الاجواء في كذا هذه، انا عرفت كنشوف الناس اللي شوية عنيفين وكيضربوا بالمضا والماس، ما كيهضروش هذوك، ما كيهضروش. اللي كيضرب ما كيهضرش. اللي كيضرب لا يهدد، كيدوز معاك حتى كتجات فيك الدقة. شكرا HN. ما معنى هذا؟ معنى ان فيكم بلا بلا، حتى داك الشنقريحه ديالكم دابا ساعة كيجري عندك كيمشاو كيضرب في السماء، والله ما يقدر قرطاسه وحده، والله الحرب لا قدر عليها. نقسم لكم بالله شان قريحتين ما يقدر على الحرب، والله ما يقدر يضرب قرطاسه وحده تجاه المغرب. علاش؟ لانه كائن استعراضي اصلا. الان التنكزعيه التنقضعيه المنتفخه للنظام الجزائري انا مرضية، انا استمنائيه، باش نشرح لكم بعلم النفس، استمنائيه. كيدير الاستمناء، l'autosatisfaction، كيدير l'autosatisfaction، يعني ما محتاجش هو شي حد اخر باش يدير معاه le plaisir. Le plaisir كيجيبو بوحدو، كيمشي كيضرب في السماء تاخ طخ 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 وكيدير داك هكذا وكيصفق وصافي وكيرضي الانا. حنا شواكر، حنا الجزائر شواكر. ضربتو شي قرطاسه شي نهار؟ ضربتو شي قرطاسه في فلسطين؟ Jamais. لا في سوريا لا في مصر لا في فلسطين. داكشي ديال اسرائيل 67 73 والله ما ضربوا قرطاسه وحده بالله. هو il se contente de l'autosatisfaction، يعني il suffit يمشي يدير داكشي مع راسو صافي، il se sent bien et à l'aise، صافي il a réalisé ses objectifs، صافي ارتاح ديك الراحة. كيرجع شنقريحه، كيرجع للدار مرتاح. ها شنو درتي يا مراتو؟ كتسولو، واخا ما نجبدوش مراتو اعتذر، كيسولو تما شي عساس تما، امدرا غاسي شنقريحه، امدرا ضربتي شي ولا؟ صافي خلعتهم، غيباتو بلا نعاس، المراركه اليوم بايتين بلا نعاس، الملك محمد السادس خصو السيرو باش ينعس، صافي. وملي كيديروا شي فيديو بوريطا كيبكي، وكيديروا الصورة بوريطا كيبكي، زعما داك الفوتوشوب ديال بوريطا كيبكي. اش كنقول لكم؟ يستمنون. نقسم بالله الا في علم النفس هادشي اللي كيديروا. بحال هذاك اللي طلع معايا داك النهار قال لي غادي تباتوا بلا نعاس، قال لي غير تخلعوا صافي مشيتوا فيها وجده غنردوها. شنو c'est quoi ça؟ C'est quoi ça في علم النفس؟ C'est quoi ça؟ هذا هو هادشي tout simplement. صح مالك مقلق علينا؟ ما مقلقش عليك. شوف اللي كيكتب بحال هاد الطريقة والله الا غير نحبو، شنو نتقلق عليك يا ابن عمي؟ انا les Algériens اللي بعقلهم واللي ناس نظاف ونقيين والله ما نتقلق عليهم بالله. بلاتي شوف واحد الدقيقة. انا معكم، نعم واحد غير صبروا معايا واحد دقيقة الله يستر عليكم. Good. دولة عسكرية، ماشي غير عسكرية، فايتة من تاع عسكري تلهيه. وملي يقول لك واه انتم كيفاش دولة ماشي عسكرية؟ شكون كيحكم في تبو؟ هو ذاك النهار المقالة في الجريدة ديال جريدة الخبر كاتبة مقالة كتقول بأن العسكر ما عندوش مانع من العهدة الثانية نتاع تبون. وملي كتقول لهم عندكم دولة عسكرية كيقول لك لا، فين هي العسكرية؟ العسكر حاكم صافي، يقول عاش العسكر واسكت صاحبي، صافي يقول عاش. كتقول واحد انتم تحيا تحيا شنقريحه، ضرب الطم. بلاتي واحد الدقيقة انا معكم. بنادم كيدهير بوتين صائن استقلال الجزائر، والله العظيم الا plombier ديال استقلال الجزائر، قال له الصيانة ردو plombier. تجي تبقى طيح في المعقول اصاحبي، طيح ليا في المعقول. لان باين المداخلة ديالو كيقفقف اصاحبي، كيقفقف كيقفقف كيقفقف. مهزوز، ما حيلتو يقرا الورقة، ما حيلتو بوتين كيخلع بداك العينين داير هكذا. السيد قالوا له راه كان في الKGB ولا كان في المخابرات ديال الاتحاد السوفيتي سابقا، تخلع. مالكم نتوما من زيارة تبون لموسكو؟ علاش مشى لموسكو؟ علاش مشى لموسكو؟ ياك مشى على ودنا، زعما مشى على ودكم نتوما، غيدير لكم شي حاجة ليكم؟ والله لا شفتوا شي حاجة، شفتوا شي حاجة من دارها لكم تبون في الجزائر؟ جاوبوني يا الجزائريين، جاوبوني. مشروع واحد دارو تبون عندكم في الجزائر، كل المشاريع اللي تما كلها دارها بوتفليقه سابقا وتمت اتمامها، بما في ذلك دوك الملاعب. قول لي تبون واش دار لكم حاجة وحده؟ يلا زيد، نتحداكم، واش دار شي حاجة من اجل الشعب الجزائري؟ شي مشروع، شي ورش كبير، شي حاجة دارها. المعمل ديال السكر، المعمل ديال الربراب، الله يكثر خيره، واش تدار ربراب؟ واشنو دار تبون؟ واشنو دار له تبون؟ واشنو دار له تبون؟ واشنو دار له ربراب؟ عنده الفلوس، عنده المشاريع في فرنسا، عنده المشاريع في مالي، عنده المشاريع في تونس، عنده المشاريع في الجزائر. واشنو دار له السي عبد المجيد؟ واشنو دار له؟ غار جبيلات، فين هو غار جبيلات؟ واش نتوما كتيقوا غار جبيلات ولا؟ شوف غار جبيلات وكان 2025 والبريكس وكاع داك الوهم ديال zéro، ما غتديو حتى وزه. هذيك الطوموبيل اللي دشنها الوزير الصناعة ديالكم، هذيك الشيء اللي درتو، هذاك الشيء اللي دار تبون عندكم، ما كان ما دخلك. لا ما انا ندخل، انا نقول لك علاش. لان داك الشيء اللي كيديروا تبون كيديروا على ودنا حنا، ماشي على ودكم نتوما. اسنطوحه بنت قنطوحه، فهمي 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 العربية. كل ما يقوم به السي عبد المجيد على مستوى الخارجي ولا الداخلي يقوم به من أجلنا نحن، إما لأنه يريد أن يغيظ المغرب، أو لمعاكسة المغرب، أو لبرزطة المغرب. ما كيديرش شي حاجة من أجلكم أنتم لأنكم تستحقونها. والله ما هم الشعب الجزائري بالله، ما عندوش غارات فيكم انتم، فهموها صاحبي فهموها. كل ما يقوم به خارجيا وداخليا يا اما باش يغيظ المغاربة والمغرب، يا اما باش يبرزطنا، يا اما باش يدير لنا المشاكل مع الاخرين. c'est tout. داك الشيء علاش راه يدير مع ايطاليا، وداك الشيء اللي جاب ماكرون، وداك الشيء علاش راه مخاصم دابا مع ماكرون. نقسم لكم بالله الى الخصومة اللي كاينه الان بين الجزائر وفرنسا سببها المغرب. نقسم لكم بالله رغم اني لا اعرف، وغادي تجي الوقت وغتقولوا قالها سعيدة برنوس نهار اللي كان لابس تيشورت صفر، قال بان السبب الان ديال ما يشبه القطيعة، داك الحرب البارده بين فرنسا والجزائر الان سببها المغرب. نعطيكم التاويل ديالي. النظام الجزائري وصلته معلومات بان فرنسا قد تغير موقفها السابق من التماطل تجاه مغربية الصحراء، ما فيهاش نقاش. داك الشيء علاش مشى زاد لهم داك النشيد تما، زعما فرنسا حان وقت العتاب، وداك الشيء ديال روسيا. هاد الشيء كامل عنده علاقة مع المغرب. كاينه معلومات وصلتهم النظام بان فرنسا راها غادي تبدل المواقف ديالها تجاه الجزائر لصالح المغرب، ما فيهاش نقاش. تقول لي مالك انت كتهضر؟ انا لا قدات غير دير، الله يعاون والله العظيم بالله. كيبقاو فيا البسطاء ديال الجزائر مساكن اللي ما عارفينش منين الرواط، ما عارفينش منين جاية الدقة. والله الا حنا سببكم بالله. المغرب هو سبب داك الشيء اللي عندكم في الجزائر. انا نقول لك علاش، لانه tant que مازال مقابلين المغرب ما غيديروا لكم نتوما حتى وزه. اذا بغيتوا تبدلوا الجزائر فرضوا حاكم يقطع مع المغرب، يقطع، شوف يقطع مع المغرب نهائيا، ما يجبدوا في الاخبار، ما يسبوا، ما يجبدوا بوليزاريو، ما يفتح معاه حدود، ما يفتح معاه سما، ما يفتح معاه ما، المغرب يقطع عليه، ما كاينش المغرب كاع والله حتى تقادوا. يجري على داك صحاب القيطون والعجاج يديهم لهذوك الازوادي يدقدقوا يماهم تما بالسراف، ولا هذوك ديال النيجير ومالي يعطيو والديهم تما شي طريحه صافي، ويسد هذيك، يسد كلشي، يدير حتى هو الجدار العازل، يدير واحد الجدار عازل كبير. والله اخوتي الجزائريين حتى تكونوا هكا شعب مخير وغتعيشوا مزيانين. ولكن tant que الاخوان شفتكم نسيتوا التكباس وال partage، القضية كتهبط ياك ما فيها ال signal. حركوا شوية ديال الناعوره، حركوا. والله العظيم بالله الا قال لك كذا ما كذا. هاتي راني حطيت واحد الفيديو في اليوتيوب ندير له سميتو، نقاد له ال miniature وانا معكم. درت واحد الفيديو في اليوتيوب وفي الفيسبوك على دومير. المهم ما تشوفوش دابا حتى نساليو ال live. نصوروا ال miniature، لا ال miniature مصاوبه، نمشيو نديرو ال live في اليوتيوب. تكبيس انه يسترزق. ايه يا صنطح وانا قنطح، بلاتي السالي غنوريك شنو هي يسترزق. بلاتي العنوان شنو هو؟ الى محمد دومير، جوج نقط، أخرج حمارتك من أسبوع الفرس. أخرج حمارتك من أسبوع الفرس. Public enregistré بيبا. ايش غدير؟ محمد دومير خرب لكم في المشاعر. لا غادي يخرب، شوف محمد دومير غيخرج لكم على الجزائر. شو نقسم لك بالله مازال غيوقعوا مشاكل في الجزائر سببها دومير. عقلوا على هضرتي. الجزائريين الا كانوا جي جزائريين هنايا بعقلهم، نقسم لكم بالله غادي يجي واحد الوقت. الاخوان راه كاين ال signal، الاخوان كاين ال signal، كاين ال signal قوي جدا. ال signal تحتلونا. لا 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 لا، ما غيقرب عندكم حتى واحد. شوف الا وقعت لكم شي مصيبة تما والله غير ديالكم بيناتكم. المغرب والله ما مسوق لكم بالله، كونوا هانيين من جهة المغرب، والله ما يقرب عندكم ولا ياذيكم ولا يدير لكم شي مشكل. انا كنقول لك حتى داك الكيف اللي كتقولوا راه الكيف كيجي من المغرب، والله ما الكيف ديالنا هذاك. حنا الكيف ديالنا ما غالي يساوي الفلوس، كيمشي للدول اللي عندها الفلوس. والكيف ديالنا دابا غادي يولي يتعالج هنا في المغرب في داك الشيء ديال التعاونيات الصحية والطبية والعطريه، غير يولي يساوي الفلوس. سميرة شكرا اختي سميرة، الله يكبر بك. غير يولي يساوي الفلوس. نتوما دابا تما في الجزائر والله الا كيعطيو لكم البزور.